يحاولون يبتزونه بهذه التهم الجاهزة ويسكتونه. هاي الحرية هنا بامريكا، واني من اشتكي عليهم يحموهم. اكو واحد كاتب لي تعليق، هذا طبعا هم ايوب، وهاي هسه صفوا بس على التعليقات لان صارت الحديدة حامية عليهم وانفضح امرهم. كاتب لي تعليق يقول لي الشرطة راح يقيمون عليك دعوه لان انت قاعد تتهم حياديتهم. هلا بيهم، هلا بيهم، بس احنا غير نريد عدالة. هلا بيهم، خلي يقيمون الدعوة. الدليل واضح وصريح، شرطي يغير شهادة الشاهد. ماكو قدامكم بس شيء واحد، الا تقتل، الا تقتل. هذا هو ثمن الحرية في ولاية كنريكت، الولايات المتحدة الامريكية. هذا الاضطهاد اللي نعاني منه، يتعرضون الى اعراضنا ويبتزونا، كوننا مواطنين بسطاء يبتزونا باعراضنا في امريكا. ويقول لك بامريكا احترام المراة، وانتم عرب ومسلمين لا تحترمون المراة. والله لا اراويكم العجب على اللي دا يصير بينا هنا. ويقول لك انتم ما تحترمون المراة. شوف كيف يتعاملون بعنصريه مع المراة المسلمة هنا بالولايات المتحدة الامريكية، وخصوصا واخص بالذكر ولاية كنريكت، كونك مسلم.